قراءتك انت للوضعيه الحاليه، يعني اكيد انت كنت من الناس اللي دافعت بشراسة على بيتوني وقلت ما نجم يقيموا كان زين الدين زيدان، وقلت رجعت قلت نستناو زيدان باش يقيموا ولا لا. اليوم الناس كلها تقيم فيه، والجمهور بعد ما صبر كبير، صبر كبير، اليوم ولا يقيم وينتقد ومن حق. وغاضب على الاداء وعلى المردود والتعامل نتاع بيتوني مع الفريق ومع الوضعيه. صحيح ومن حقه عاد، صحيح ومن حقه. وباش نرجعوا شوية شوية في البلاتو هذا وقت حكينا اول موسم، انا باش نعطي exemple صغير، exemple صغير. عمار جمل à certain moment، وانا نحترمه في هذا، عمار جمل à certain moment l'Étoile وقت اول موسم، نتذكر وقت متعدية passage à vide، قال عمار هذا فريق طلب على الطيوح، هكا ولا؟ vu اللي نشوفوا فيه. الوضعية انذاك. اي، في الوقت هذاك. من بعد كي جاء محمد المكشر وجات الخدمة وجات ال discipline وجا كذا، شفنا l'Étoile وين. عمار يلزمه يبدل رايه. فما عندي انا، حاشاكم، ما نجمش نقولها الكلمة كان واضح. اي به، ولذلك Il n'y a que les imbéciles qui ne changent pas. به. انا السنة اول الموسم، مدرب جديد، staff technique جديد، كي يخرج رئيس النادي يقول رانا ماذا بينا نكونوا من الثلاثة الاولانيين، نكملوا phase aller كامل، النادي الافريقي متكلاسيا الثانية عاد في ال phase aller رغم ما ضيعت نقاطه، تكلاسات الثانية. تذكر مجدي ايش حكيت انا وقت؟ قلت توا c'est le moment، توا جاي phase retour، c'est le moment باش المدرب هذا يختار l'équipe type. تذكروا كلامي وارجعوا لل VTR. به، هذه هي الاولى. ثانيا، انا كي نشوف توا، انا personnellement راهو ساعات كي نتغشش على النادي الافريقي، راني نحب النادي الافريقي ومحبه في النادي الافريقي. كيما مباراة تاع سليمان، انا عندي انا ما تنجمش ما تربح سليمان وهي في الحالة هذيك، مع كل احتراماتي، فهمت؟ لا هي مترانيه لا حد شيء، ما تنجمش ما تربحش. و avec ça عادل، avec ça، انا كي نشوف توا النادي الافريقي قداش ما زالت من نقطه؟ 18 نقطه، هكا ولا؟ 18 نقطه. النادي الافريقي متكلاسيا troisième، اللي كما قلت انت يا استاذ راه normalement متكلاسيا الاولى، mais le mal est fait. تو فما مباراة مهمة ومهمة جدا يوم الخميس، يوم الخميس مباراة مهمة ومهمة جدا. باهي، انا كي نشوف توا يعني بين مازالوا 18 نقطة وبيني انا والاولاني 5 نقاط، راهو كل شيء jouable. شفنا الترجي تنجم تخسر مع اي فريق. توا الناس الكل، اي فريق، وكان راه جابس، مدنين، بنقردان، اي فريق باش يحافظ على حظوظه، اللي يلعب على الطيوح، اللي يلعب على التتويج. ولذلك كل مباراة سيدي، المباراة سليمان هذه اللي انا لتو ما نجمش نعديها، لكن تعديت. تو فما مباراة نهار الخميس، حسب رايي عادلة، نهار الخميس هذايا باش يكون امتحان كبير برشا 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 للاعبين وللاطار الفني الكل. راهو مش بيتوني برك، للاطار الفني الكل. وبالله باش نختم بكلمه adjoint و adjoint، كما حكينا على معين ومجدي، انا تو مثلا كي نحكيو على جوارديولا، تسمعوا يحكي على ارتيتا كي كان معاه adjoint وقال راهو علمني. علاش نقول لك فما des adjoints اخويا ما عندكش كلمة اخرج، l'entraîneur ما سمعكش اخرج، ما تقعدش هكاك، ما نحبش نقول كلمة ما تتقالش، هكا تاخذ في شهار واني مبنك. اخرج خويا، ما عندكش كلمه، ماكش مسموع، اخرج. هذا رايي، هذا رايي الشخصي. اما كي باش نلقى، كي نشوف تو الاعداد 18 نقطة مازالوا في ستة مباريات عادل، واللي قدامي 5 points، tout est jouable. وانت تجيب التاريخ، خلينا نكمل بالله وبعد. ما تحكينا، خلينا نتفاعلوا. لا لا، ما نتفاعلش، خلينا نكمل الكلمه، نكمل كلمة وخذ. مصيرك مش بيدك. نص الليل، ما زلنا نص الليل، خذ اللي تحب. مصيرك مش بيدك. يا ودي خلينا نكمل الجملة وتكلم في عقلك يا خويا. لا لا، تفضل، مصيرك مش ما يسالش يا خويا، نحب نلعب على deuxième place، دبر. اي، اما مصيرك مش حتى deuxième place، مصيرك مش بيدك. ترجي تخسر مثلا وخسروا اللي قدامك وربحت انت، يا ودي راهو tout est jouable. 18 نقطه، ستة مباريات. خويا انا تعرف طالب جمهور النادي الافريقي، تعرف طالب جيب لي لا لا، مازلت ما قلتوش الكلام. مصيرك مش نقول الكلام اللي نحب نقوله وقول لي صحيح. فما ستة مباريات خويا، انا طالب من جمهور النادي الافريقي، من المدرب، من staff technique ساعة ومن اللاعبين، على الاقل جيبوا ستة مباريات هذو. هذا طلب من جمهور النادي الافريقي من عندي انا يا سيدي، اكثرش من هكا. اللي تعدى والفرص اللي مشات ولا وتبديل وتغيير اللاعبين وكذا، الكل يا خويا نحطوه على شير à partir من نهار الخميس. جيب لي 6 points وبعد الحساب في الاخر. تو باش تبدل مدرب توا. راهو مش باش يصير. حتى جمهور الترجي ومسؤولين الترجي يقولوا نفس الكلام. استنى، المستير يقولوا نفس الكلام، النادي الافريقي نفس الكلام، الترجي جرزيس نفس الكلام، النجم الساحلي هكا يقولوا الملاعبين نتاع جيبوا لي. باش نقول لك مالا، باش نقول لك هو النادي الافريقي باش تجيب l'Étoile لهنا، النادي الافريقي باش تجيب الترجي باش تمشي لبنزرت. وباش تمشي لبنزرت شنو؟ تمشي لبنزرت شنو نعمل؟ ما نمشيوش؟ فما calendrier صعيبة قدام. يا ودي صعيبة، هو يا ودي حسابين كي نشوف فيهم انا هذوما كل. الاتحاد المنستيري هو اسهل واحد نوعا ما، ستة المقابلات. كانك عربي جابر، خلينا نحكيو بالارقام يرحم بوك. اعطيني بربي الارقام. كل ماتش وماتشو، انا كل ماتش وماتشو. انت نفس الكلام اللي تحكي فيه يحكيو فيه المسؤولين. يا ودي مالي ومالهم، خلينا نحكي على خويا، نحكي على روحي وعلى جمعيتي يرحم تلعب ضد فرق. شوف هو رمضان وانا ما يواتينيش رمضان. تلعب ضد فرق يا ودي، قلت لك باش نلعب ضد. يا ودي انت حضر ماتشو كما قال اسمه خالد، اجري فك اعمل اللي عليك. تسيب مقابله سهلة كما سليمان. انا قلت لك باش تربح. تسيب مقابله فرصة انك باش تقبل الثاني. انا خنبطلوا مع انا نسيب الحمام ونقعد نجري. يا ولدي ما خنبطلوا، انا ما عادش نلعب. انا قلت لك يا عمار، يا عمار قلت لك انا تعادل نتاع سليمان ورحمة بابا تو لا عديته ولا قبلته ولاني باش نقبله. اما نحكي على الستة ماتشات اللي جايين. سلامي انتهى النقاش. ما الغرب. يلا اشرب شربه.